عشان لو حد قرر يغتال صاحبة الفيديو ده ما يعرفنيش، ما يعرفش يجيبني على الحقيقة. فيلا بقى نقول هنعمل ايه. اول حاجة يا جماعة بالنسبة للكحك، بالنسبة للكحك، الكحك سعراته الحرارية بتتراوح من 180 سعر حراري ممكن توصل ل 300 500 سعر حراري، اللي بالملبن واللي عليه سكر بودرة واللي هو الكحكاية الكبيرة المحترمة دي، واللي فيه منه اللي هو معمول بالملبن بالمش عارف ايه اللي هو مليان حاجات كتيرة قوي ده. يبقى احنا ناخد بالنا انه الكحك سعراته الحرارية اصلا عالية جدا. يعني ايه؟ يعني انا دلوقتي اكلت كحكاية، ابدا احسب بقى الكحكاية دي عشان اتخلص من سعراتها لو هي اكسترا عن اكلي لازم امشي شوية، لازم هروح على التريد ميل، هتمشى شويه في الشارع، هجري، هعمل سباحه، وات ايفر هعمل ايه لو انا واحد عايز يحافظ على جسمي. طب لو انا واحد يعني عايز اخد بالي بس شويه، اخد بالي بقى من ايه؟ اول حاجه ان انا دلوقتي اقل طبق انا بفطر بيه او بيتحط لي ضيافه بيبقى فيه كحكايتين بسكوتين، على واحده قرقيش بالعجوه، على واحده مش عارف ايه، على بيتيفو، على مش عارف ايه. يلا 1975 سعر حراري على الصبح. وانت اصلا الكالوريز بتاعتك المفروض تكون قد ايه في اليوم علشان تحلي، مش بس انت بتاكلهم، انت بتحلي بيهم، انت بتكون فطرت وبتحلي بيهم. يبقى انا اخلي بالي اكل كحك، انا هاكل كحك، بس هاكل كحك هتمرن، هاكل كحك هتمشى، هاكل كحك هعمل اي رياضه في البيت، هاكل كحك هشرب ميه كتير، هاكل كحك هاكله بعد ايه، هاكل معاه ايه، ممكن اعمل ايه، هصحى الصبح هاخد كوبايه شاي بلبن وهاخد معايا كحكايتين او كحكايه ومش عارف ايه، خلاص يبقى ده كده فطاري. استنى اهدى على نفسي ساعه ساعتين، اكون اخدت ممكن سناك تفاحه خضراء ولا حاجه، وخلاص ابدا اشوف بقى، افكر بقى انا هعمل ايه في الغدا. هعمل ايه في الغدا؟ ما بقولش ان الناس ما تاكلوش رنجه، انا بعشق حاجه اسمها رنجه، انا بالنسبه لي الرنجه اوبشن احسن من الفسيخ، كفايه ان هي اصلا بتتسوى. بس مشكله الرنجه في الملح الكتير قوي، فابقى مستعد ان انا هاكل حاجه فيها ملح كتير قوي. ما اكلش بقى مشكله الرنجه غير الملح، العيش، الناس اللي بتاكلها بعيش وبطحينه ومش عارف ايه، انا عن نفسي باكلها معاها بصل كتير وليمون كتير وباكلها كده، ممكن اقعد اعيش حاجه بسيطه قوي. هتاكلوا رنجه لازم تشربوا ميه كتير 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 كتير. البوينتس دي مهمه جدا، ما تحرموش نفسكم من حاجه، بس لازم اكون فاهم القيمه الغذائيه بتاعت كل حاجه انا باكلها. بالنسبه لي الرنجه يا جماعه ده سمك، السمك غني بالكالسيوم، غني باوميجا 3 اللي هي مهما اخدتوا سبلمنتس مش هتعوضكم عن اللي هتاخدوه من السمك نفسه. فده انا بالنسبه لي السمك، الرنجه والفسيخ فيها قيمه غذائيه محترمه. ايفن الناس اللي بتاكل كشري، الكشري ليه قيمه غذائيه محترمه لكل مكوناته ما عدا المكرونه والشعريه. لكن لما نيجي يعني الصلصه، لما نيجي نرجع للكحك بقى اللي هو اساس الليله كلها بكره، الكحك بقى بسم الله الرحمن الرحيم كده، قيمته الغذائيه عباره عن ايه؟ مكوناته ايه؟ سمنه، سكر، لبن، دقيق، حبشتكنات كده غريبه. قيمتها الغذائيه بتتحصر في ان انت في الاخر، او بتنحصر في ان انت في الاخر اكلت نشويات على دهون مره واحده، اوفر دوز كرش. بس انت بتطلع من رمضان، من العيد سوري، حامل. يعني بنت اولا كله بيحمل بعد العيد. ليه المنظر ده؟ يعني ليه يا جماعه نبقى اخدنا حاجه مش مفيده، تخمه، حاجه تقيله على المعده مره واحده؟ كلوا كحك طول ايام العيد، يعني قسموه مش مره واحده، وكلوه واتحركوا بعديه، اتنفسوا واشربوا ميه واشربوا شاي اخضر واعملوا حركه كده، علشان في الاخر ما ينتهيش بينا المطاف ان احنا طلعنا من العيد مش فاهمين ايه اللي حصل لجسمنا. طب ما هو انا لازم افويد الكلام ده كله، ان انا ابقى عارف حاسب حساباتي، لا هاكل ده، هاكل حته من ده، هاكل واحده بس، هاكل اتنين، ابقى حاسب حساباتي انا بقيت اليوم هاكل ايه. كلت ده يبقى انا بقيت اليوم هكمل بقى هيلثي، هكمل بقيت اليوم اخف شويه. انا بقولش كلام افلاطوني والله، بقول لكم كلام فعلا بسيط جدا وسهل جدا تحقيقه، مش اسهل حاجه يعني في الدنيا بصراحه. يعني انا مش هضحك عليكم، انا واحده من الناس الموضوع بيبقى صعب. انا مامتي وخالاتي وعيلتي كلها وعيله جوزي وكل الناس وصحابي وكل الناس دي حياتنا، الكحك والفطار المحترم والاكل والحاجات ده العادي بتاعنا. لكن انا مش لازم علشان يعني محدش يزعل مني ابقى بعمل زيهم 100%. خلاص اللي عايز يعمل حاجه يعملها، وانا برضو عايزه اعمل حاجه هعملها. هاكل عادي جدا وهشارك الناس، ومش هبقى شخصيه كده لا وايه ده وبتعملوا ايه وبتاكلوا ايه. عادي جدا هعمل كل حاجه، بس مش لازم اعملها كوبي بيست زي ما الناس بتعملها. لو انا عايزه احافظ على جسمي، عايزه احافظ على صحتي، يبقى في حاجات لازم اخد بالي منها، ان انا كل حاجه بدخلها جسمي هي بتاثر عليا. انا بدخل كميه دهون ملهاش اي فايده، بدخل كميه سكر. يعني السكر، في ابحاث دلوقتي عن السكر بتقول ان هو مش بس بيزود نشاط الخلايا السرطانيه، لا ده مسبب.
يبقى انا دلوقتي بدخل جسمي حاجات مش بس ملهاش فايده، بدخل جسمي حاجات مضره وبكميات كبيره، صعب ان جسمي يتخلص من الحاجات الاكسترا دي مره واحده. يبقى انا ادي لجسمي الحاجات بالتدريج بطريقه منطقيه، اخد بالي ان انا لسه طالعه اوريدي من فتره حلوه جدا. احنا يا جماعه دايما عمالين بنقول الصيام المتقطع، انا بقالي اولموست دلوقتي من ساعه اخر مره كنت في امريكا عماله اقول الصيام المتقطع، الانترميتنت فاستنج، الانترميتنت فاستنج، وازاي عمال تتعمل عليه دراسات وابحاث ومعظم النتائج بتاعته دلوقتي خطيره. يعني هو من اكتر الانظمه الغذائيه اللي اتعملت اللي نتائجها حلوه. الكيتو طلع له مساوئ اكتر من المميزات حلوه، بدل ما نكمل عليها حاجه حلوه وان جسمنا يكمل بطريقه صحيه فجاه نصدمه بكميه حلويات ومكسرات وانتخه، وكأن العيد جه افراج. ده مش صح. ناخد بالنا ونعيد وكل سنه وانتم طيبين وكلوا كل حاجه واتبسطوا، بس نخلي بالنا انه الكحكايه الواحده قد صدر فرخه. فيا اما تاكلوا كحكايه يا اما صدر فرخه، يا اما تاكلوا كحكايه يا اما طبق فراوله وكيوي، وفي الاخر كلوا كحك وكلوا كل اللي نفسكم فيه وبالهنا والشفا، وعيد سعيد عليكم وبس كده. هتاكلوا بقى كحك ولا لا؟